بسم الله الرحمن الرحيم. أول درس في الدورة الثانية بالنسبة للفيزياء السنة الأولى إعدادي بيوف. Électricité qui nous entoure يعني الكهرباء من حولنا. Situation et problème. D'où vient l'électricité que vous consommez et à partir de quoi tel produit? Elle peut en fait être originée de trois grandes sources d'énergie différentes. Sans elles, impossible d'éclairer votre maison et allumer vos appareils électriques. Découvrez sans tarder lesquels il s'agit. قال لك منين كتجي هاد الكهرباء منين كتجي الكهرباء اللي كنكونسوميو يعني اللي كنستهلكو، وبعبارة أخرى منين كنتجوها، كيفاش حتى كنتجوها. قالك يقدروا يكونوا ثلاثة ديال المنابع رئيسية مختلفة، بلاهما مستحيل أننا نضويو الديور ديالنا ولا يخدموا لنا لي زاباري الكتريك. هنا ديكوفري سون تاردي لكي الساجي، يلا نكتشفوا بلا ما نتعطلوا علاش كنهضروا اشنو هما هاد لي سورس، لي ديفيرون سورس دو ليليكتريسيتي. قالك المنابع المختلفة للكهرباء، يعني منين جا شنو هما المنابع ديال الكهرباء. قالك سؤال qu'est-ce que l'énergie? De tout temps, l'homme a eu besoin de l'énergie pour se nourrir, se mouvoir. Celle-ci existe sous plusieurs formes. Aujourd'hui, la technologie permet d'en produire en grande quantité en utilisant toutes les ressources possibles, fossiles ou vent, soleil. L'énergie est un enjeu majeur tant au niveau économique, scientifique qu'environnement. نشوفوا هذه الفقرة هذه. عبر الوقت، عبر الزمن، الإنسان محتاج للطاقة باش يكبر ويعيش ويتحرك. قالك كاينين هالطاقة متوفرة على بزاف ديال الأشكال. الآن في الزمن ديالنا التكنولوجيا خلاتنا ولا رخصت لنا وخلاتنا أننا ننتجو الطاقة بواحد الشكل كبير. on utilise tous les sources possibles. كنستعملوا جميع المنابع اللي ممكنة. كاين شنو هما هاد المنابع اللي ممكنة؟ كاين فوسي بحال دوك المناجم، الماء، الريح والشمس. l'énergie est un enjeu. دابا الطاقة هي واحد لاعب ولا دور، عندها دور مهم وكبير من الناحية الاقتصادية ومن الناحية العلمية وكذلك من ناحية البيئة، l'environnement، ماشي البيئة ولكن l'entourage ديالنا، l'environnemental يعني البيئة ديالنا والانتوراج ديالنا. ثانيا troisième l'énergie non renouvelable، هاد الطاقة الغير المتجددة يعني اللي كتكونسوما. مثلا l'énergie fossile sont issues de la matière vivante végétale ou animale. قالك الطاقة الحفرية تنحدر من مواد حية سواء نباتية أو حيوانية. Ils comprennent le charbon, le pétrole et le gaz naturel. كتهم هنا الفحم الحجري ولا البترول ولا الغاز الطبيعي. هادو كلشي الأصل ديالهم نباتي ولا حيواني، يعني الماتير فيفونت فيها الكربون. leur utilisation، الاستعمال ديالهم autant que combustible، بحال الاستعمال ديالهم كأنهم محروقات. c'est véritablement développé au cours du 19e siècle à une époque
où les besoins en énergie ont fortement augmenté avec le début de la révolution industrielle. هاد l'énergie fossile اللي كتعتمد على الشاربون والبترول، اللي هي الشاربون والبترول اللي كتعتمد في الانتاج ديالها على الشاربون والبترول والغاز ناتوريل، بدات كتطور عندنا بزاف في القرن 19. لانه علاش ولينا محتاجين ليها بزاف؟ حيت تما بدات لي ريفولوسيون اندستريال، يعني الثوره الصناعيه. بداو كيتصنعوا القطارات ديال الفحم ولا الباخرات الى غير ذلك. يعني بدينا كنعتمدوا على المكننه في كل شيء، ولينا محتاجين مصادر الطاقه. وهاد مصادر الطاقه الاحفوريه هما سواء الغاز الطبيعي والبترول والشربون. هذه كتسمى دي انرجي نو رونوفلابل. علاش؟ لانه كتقادى مثلا لانه ممكن الغاز يتقادى من الطبيعه والبترول والشربون كما هو واقع دابا. مثلا في المغرب ما بقاوش كيحفروا مناجم ديال الشربون. سونترال نوكليير، المفاعلات النوويه. Une centrale nucléaire désignée en France par l'appellation Centre nucléaire de produits électriques, SNEP, est un site industriel destiné à la production d'électricité, qui utilise comme chaudière un ou plusieurs réacteurs nucléaires alimentés en combustible nucléaire, source d'énergie. هنا المفاعلات النووية، كاين المفاعلات النووية متخصصين في إنتاج الطاقة الكهربائية، والوقود ديالهم هو الوقود النووي، يعني كيعتمدوا على الذرة. الفرق بين هذا حتى هو نو رونوفلابل، ولكن الفرق بين السونترال نوكليير والانرجي اللي كتجي من الانرجي فوسيل بحال الغاز والبترول والشربون، هذه الثالثه هذه كتبقى بزاف كتر. مثلا نشدو حنا مثلا غواصه كتعتمد على البترول مثلا ولا الفيول. مثلا تقدر تجلس 6 شهور 4 شهور شهرين 3 شهور تحت الماء، وغادي تضطر انها تطلع للسطح باش تزود بالبترول عاوتاني، لانه لي ريزيرفوار ولا الخزانات ديال الوقود ديالها كينضبوا كيكملوا. بينما شي غواصه خدامه بمفاعل نووي اللي كينتج لها الطاقه، والطاقه باش كيعطي الكتريسيتي باش تحرك، هذه كتقدر تبقى عامين 3 سنين 5 سنين 16 سنين 12 عام حتى، ولكن حتى هي كيكمل داك الوقود النووي كيكمل. هذه ماشي رونوفلابل، نو رونوفلابل حتى هي. 1 2 3. troisième une centrale thermique est une centrale électrique qui produit de l'électricité à partir d'une source de chaleur selon le principe de machine thermique. L'origine de cette source de chaleur dépend de centrale thermique. Centrale thermique à flamme utilisant généralement un combustible fossile, charbon, gaz naturel, fioul, certains huiles minérales ou d'autres types de combustibles, déchets industriels, agricoles, déchets ménagers. Donc هنا centrale هنا كنعتمدوا على الالكتريسيتي كنبرودويها كنتجوها من واحد سونترال تيرميك اللي هو ببساطه مثلا شودير راه الشكل ديال الكوكوط ملي كتحطها فوق العافيه وكدير فيها الماء كتبقى تصفر. اشنو كيخليها تصفر؟ داك البخار ديال الماء اللي كيخرج من البلاصه مغطيه بالصفاره. الشوديره ملي كيتزاد فيها الضغط بحال هكا كسيتين بوتيت شودير كيديروا دي ماشين دي توربين فرفارات اللي داك البخار كيضربهم كيدورهم وبالتالي كينتجوا لنا الكهرباء. وهاد لي شودير كيتسموا سونترال تيرميك افلام، يعني بالنار كنستعملوا فيهم الشاربون، الغاز ناتوريل، فيول هكا كنسخنوا، يعني شي حاجه كتسخن بالعافيه باش وكتعتمد على بخار الماء.
اللي كيتقدس وكيولي عنده واحد الضغط كبير. ملي كنفسوه من واحد البلاصه نمشيو ديالها كنفسوه على واحد التوربين كيدور دوك الفرفارات. عندك لينيرجي غونوفلابل. دونك هادو هما لي 3 1 2 3. الاول هنا لينيرجي غونوفلابل. كاينين هادو نو غونوفلابل، هادو هما الفوسيل اللي فيهم الغاز البترول. الاول الطاقه الكهربائيه كنقدروا نشدوها من نوكليير ولا من تيرميك. لينيرجي غونوفلابل يعني الطاقات المتجدده ما كتكملش ما كتنضبش. L'énergie renouvelable constitue historiquement les premières sources de l'énergie utilisées par les hommes, fournies par le soleil, le vent, la chaleur de la terre, la chute d'eau sont énergie. Ces énergies, par définition, sont renouvelables naturellement après avoir été consommées et sont donc impuisables. امبويزابل كيديروها في الانترنت. ملي كيكمل لك الصوت كيقول لك puisable يعني كمل au moins sur des très grandes échelles de temps. Aujourd'hui, il servent surtout à production d'électricité mais participent également à la production de chaleur. أنا قال لك الطاقة المتجددة تكون تاريخيا هي من الطاقات الأولى اللي اعتمد عليها الإنسان. الطاقة اللي كتعطينا من طرف الطاقة اللي كتعطينا الشمس واللي كتعطينا الريح واللي كتعطينا الطاقة ديال الأرض مثلا بحال البراكين ولا لي شوت دو يعني هذوك مثلا هذوك لي كاسكاد الشلالات. هذه هي كتسمى طاقة لوشوت ولا طاقة الوضع لأنه كتكون واحد البلاصة عالية وكتطيح ودائما كنديروا لها واحد شي آلة لتحت دي توربين يعني فرفارات اللي كيطيح لهم الماء وكيدور داك الماء. على الأقل قالك هذه سون غونوفلابل. هذه كتعاود وما يمكنش تقادى بالنسبة لعمر الإنسان العمر البشرية لأنه الشمس عندها واحد العمر كبير بزاف على عمر ديال الا بغينا نقيسو مع العمر ديال الانسان فوق الارض ولا اللي يبقى فوق الارض. دروك الان كاين il servent surtout à produire de l'électricité mais participe également à la production de chaleur. يعني حتى هذا لينيرجي رينوفلابل كتصيب لينا كتبرودوي لنا يعني كتنتج لنا الالكتريسيتي حتى الحراره. l'énergie hydraulique ou hydroélectricité est une énergie électrique renouvelable qui est issue de la conversion de l'énergie hydraulique en électricité. L'énergie cinétique du courant d'eau naturel ou général par la différence du niveau est transformée en énergie mécanique par une turbine hydraulique puis en énergie électrique par une génératrice électrique synchrone. قال لك الطاقة الكهربائية المتجددة هي qui issue de la conversion de l'énergie اللي كنحولوا من طاقة هيدروليكية يعني مائية إلى طاقة كهربائية. كيفاش كنديروا لينيرجي سينيتيك يعني الطاقه الحركيه دو كورون دو. دابا مثلا ملي كيكون شي واد مني كيكون عندنا شي واد عندي فيه الكورون كثير كنقولوا واد يعني المجرى ديالو يعني الكورون فيه مجهد كيديروا ولا هذه توا نديروا واحد توربين غيدورها لينا. توربين هي واحد سميتو فيها الفرفره غيدورها لنا داك الماء. ولا كذلك لا ديفيرونس دو نيفو مثلا بحال هنا كنشوفوا في هذا الشكل الماء هو كاين هنا الضغط ديالنا ملي كنحلو هنا كيدفع كيخرج من هذه البلاصه هذه وكيدور لنا هذه الفرفره ديال التوربين اللي مرتبطه مباشره بواحد انجينيراتريس الكتريك سينكرون. يعني من هنا ملي كدور هذا كاين واشعه كاين لي زو دوك كيديروا دي زاباري اللي ممكن يبرودوي كيحولوا لنا هذه الطاقه الحركيه لطاقه كهربائيه وكيدوز لنا الضوء من هنا. عند لينيرجي يوليان الانرجي هنا
ديال الفرفاره نفس الشيء بحال هكا بحال هنا داكشي اللي كيوقع هنا هو اللي كيوقع هنا غير هذه كتكون ضخمه وكبيره وكتنتج لنا بزاف ديال الطاقه لان كتكون سميت وهذه كتكون صغيره لان هذه الدور بلو كورون دو كيكون مجهد بزاف على الريح. L'énergie éolienne est l'énergie éolienne et l'énergie de vent dont la force motrice est utilisée dans le déplacement de voiliers et autres véhicules ou transformés au moyen de dispositifs générateurs comme éolienne ou dans un moulin à vent ou une énergie diversement utilisable. C'est une des formes d'énergie renouvelable. هنا المهم من الأهم هنا هو أن هذه الفرفرة ملي البرد كيضربها كتدور معاها واحد الجينيراتور هنايا لعيبه هكا كدور مع واحد الجينيراتور هنا هو كيبدا بحال كيما كيوقع لنا في السد غيوقع لنا حتى في هنايا ملي كيدور هنايا واحد الدينامو كيولد لنا الكتريسيتي وكنستعملوا الكتريسيتي طريقه من الطرق لإنتاج الطاقه الكهربائيه. L'énergie solaire photovoltaïque. L'énergie solaire photovoltaïque est une énergie électrique produite à partir du rayonnement solaire grâce à des panneaux ou des centrales solaires photovoltaïques. الطاقة الشمسية الفوتوفولتيك كتسمى فوتوفولتيك هي واحد الطاقة كتنتج لنا انطلاقا كنحولوا أشعة الشمس الكهرباء بهذه الطريقة. هذوك لي فوتو يديت غونوفا كنقولوا غونوفا لان الشمس دائما كاينه ودائما غادي سميتو واخا نبدلوا هذوك كنديروا كنصنعوا هذوك الالواح الشمسيه من مواد اللي كيمكنوا تحويل هذوك اشعه الشمس الكهرباء. دونك حتى الشمس هي مصدر من مصادر انتاج الطاقه الكهربائيه. Enfin la vie le panneau photovoltaïque aura produit de 20 à 40 fois l'énergie nécessaire à sa fabrication et à son recyclage. قال لك ان هاد الفوتوفولتيك كتنتج لنا تقريبا من 20 حتى 40% من الطاقه باش نصيبوها ولا ونعاودوا لها الريسيكلاج نعاودوها يعني ان حتى هي مهمه. لوتيليزاسيون يعني لولا دابا عرفنا كيفاش كنجيو منين كتجينا هاد الطاقه الكهربائيه فاش كنستعملوها. سيت utilisation الاستعمال. Cette énergie est utilisée directement pour produire de la lumière ou de la chaleur. هاد الطاقه كتستعمل ديريكتومون باش تنتج لنا الضوء والحراره. اي مصباح في الدار ملي كتشعلو كيضوي ولكن لما مسيتيه حرقك يعني هاد الانرجي تحولت لنا الكهرباء تحولت لنا الضوء وحراره. Elle permet de faire fonctionner tous les appareils électriques. وهنا مثلا الضوء نقدروا نديروها في مصلوح الحراره نقدروا نديروها في الشوفو نطيبوا بها. Elle permet de faire fonctionner tous les appareils électriques qui nous entourent et que nous utilisons tous les jours au quotidien. قال لك كتخلينا نستعملوا كتمكننا من استعمال جميع لي زاباراي يعني الآلات الكهربائية اللي دايرين بنا في الأيام ديالنا العادية. Par exemple, pour allumer les appareils électroménagers يعني باش نشعلوا باش نخدموا لي زاباراي électroménagers بحال كاع دوك الأدوات المنزلية. Pour s'éclairer pour يعني باش نضويو pour se chauffer باش نسخنوا pour allumer les produits multimédia باش نخدموا كاع المسائل اللي كت بحال التلفازه الحواسيب الى غير ذلك pour travailler avec les outils باش نخدموا مثلا الشينيول ولا اي حاجه. exemple de conversion de هادشي هنا l'utilisation exemple de conversion de l'énergie électrique. هنا كنقولوا التحول ما كنقولوش الطاقه الكهربائيه ماشي كتستعمل وكتمشي كتحول كتكون عندنا طاقه كهربائيه كتحول لنا. مثلا une lampe se transforme l'énergie électrique عندك une lampe transforme l'énergie électrique en chaleur.
دابا ديك البوله اللي كاين عندنا كتحول لنا الطاقه الكهربائيه لحراره، انرجي تيرميك هكاك، اي لوميير انرجي دو غيونمون. يعني هنا كتبان لنا ان الطاقه الكهربائيه ملي دخلت لنا الكهرباء للبوله تحولت لنا لطاقه حراريه هي لا شالور، والطاقه دو غيون اشعاعيه لا لوميير. الالكتريسيتي دخلت للبوله، هاد البوله هادي دارت لنا ان كونفيرسيون دو لينيرجي لوميير، عطاتنا لا لوميير ولا شالور. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.